السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. اليوم راح نديكم معايا نقضوا شوية parce que حنايا في début تاع قبل رمضان plutôt ما قضيناش، ما قضينا غير باش نسحقوا دوك اليومين الاولين ولا نهار ولا من بعد كي ولا ال week-end بالسبت اليوم رحنا قضينا واش نسحقوا كامل. الصوالح نطيبوا بيهم كامل تاع الفرامج مايونيز وكامل، و قضينا شوية هكا ومن بعد رحنا للدار. وصلنا مع الظهر يا يما حنونتي، شوفي كي تقضي ساهل، mais كي تجي تستفي يا يما يا يما. صبنا ماما شرات هادوما قرعه وزوج بناتها شابين للماء ولا ديري فيهم حليب ولا jus ولا بزاف هايلين، عجبوني surtout كي فيهم هذاك الغطا. ماما دارت، كانت بدات تدوزن، دارت الحريره، هي بداتها وانا كملتها. لا انا بدات المهمة تاع التستاف، حطينا كلش فوق الطابله ومن بعد بدينا نستفو فيهم، اللي تندار في الفريجيدار في الفريجيدار واللي في البيفي في البيفي. l'essentiel واش نقول لكم، صعيبة بزاف. ما درتيش الطماطيش. او هنايا كانت ماما تاني دارت شطيطحه اللحم، شطيطحه اللحم دارت فيها توم وطوماطيش، كانت الطوماطيش مازال ما دارتش، دارت توم وزروديه واللحم والتوابل ودارتهم يتقلاو. ومن بعد كي بدات راح تمرق دارت شوية تاع طوماطيش، ما مرقتش بزاف، بقات تمرق غير بشوية حتى نطاب هذاك اللحم، والحميصه كانت طايبه سما ما داتش وقت بزاف، même اللحم هذاك طري ما طولش وهو يطيب. على بالي حك تشوفوا هذاك الطاجين بالغلاق تاع المرميطه، الغلاق تاع الطاجين تاعنا تكسر، انا نديباني بالغلاق تاع مرميطه تاع الطين، يعني جا عليها سوا سوا خير من نخليها هكاك مفتوح. وهنايا كنت نوجد في العقدة تاع الحريره بعد ما رحيت هذيك الخضرة ونحيت الدجاج واللحم. هذه العقدة واش درت؟ درت ماء، قارص، الحشيش، راس الحانوت، جامبو، الملح وزوج مغارف كبار تاع فرينه، وبديت نحرك فيهم نحرك فيهم نحرك فيهم، والحشيش تاني مقطع، ومن بعد نديرهم. وكي رحيت الخضرة درت الفريك واحد المغرف ولا زوج مغارف هكا، المهم كنت غسلتهم ودرتهم. وهنايا كانت مرت خويا دير في les cornets، جبدت la pâte feuilletée ودارتها في هذوك les cornets وعمرتهم la farce، دارت فيها بيض و thon، بيض مغلي مرابي وال thon والفرماج. وهنايا كنت خلاص c'est bon وصل الوقت قريب المغرب، بديت نقلي في البوراك. بوراك la farce دارت مرت خويا واسمو la farce تاع السلق، وكاين بالفرماج، وكاين normalement كان قدنا la farce تاع هذوك المملحات تاني عمرنا بها. المهم les farces تاع البوراك سلكي راسك وخلاص. وهنايا كنت كملت هذوك البوراكات وجا دور البطاطا المقليه. bon مقلة تاع بطاطا ماشي بزاف، درت مقلة تاع بطاطا وجدت هذيك المقله تاع البطاطا، ومن بعد رحت وجدت الطابله. وهنا راكم تشوفوا في هذاك البارس تاع القهوة، يا يما حنونتي هذاك هو الصح، هذاك هو الصح البارس تاع القهوة. كنت وجدتو تاني درتو في تيرمو باش juste مور ما ناكلو نديروه نشربو هذيك الفنجان تاع القهوة باش الواحد يطلع مزاجو. Bon لهنايا وصل وقت الفطور، كسرنا صيام باللبن والتمر ورحنا نفطروا الله الله بالحريره. وهذا هو فطورنا، الحريره ولا شطيطحه اللحم و les cornets، البوراك، وشنو ثاني، هذو هما شلاضه. والصحة، وكيما يقولوا وبالصحة ولهنا. هادو صبعتين تاع رنيم لازم حاضره حاضره رنيم. وهنايا في السهرة كنت نوجد لاتاي قبل ما يجوا من التراويح، وجدت شوية تاع لاتاي، درت له بهذا ولا غير صح يعاون هذا الطاس، هو يندر فوق النار بصح انا خفت يطرطق. كي هذا الكبير كي هذا دايرين في les boîtes تاعهم بلي تقدري طيبي فيهم، بصح ما باليش حسيت الزجاج تاعهم شغل رقيق ماهوش تاع، ما على باليش. انا خفت نديرهم، خفت ن risquer بيهم يا اختي، شابين وكاع الواحد ما يريسكيش. المهم لهنا درت الرغوه بهذاك الطاس العجيب هذاك، صفيت لاتاي سكرتو، وهذيك الرغوه حطيتها هكذايا تجي فيها واحد la mousse، واش نحكي لكم لاتاي بالطبع خير من تاع الصحراوي. عندكم راني نقصر ماشي خير من تاع الصحراوي. المهم هنا هاي ديك تفكرت اسمها هذيك صبيعه العروسة ولا نعيطولها التمرة، التمرة. وهنايا هذاك المقيرط مازالو يدور دوك يكمل، نزيدو ندير لكم تحلية واحدة اخرى. وهنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو، نقول لكم الصحة فطوركم وبقاو على خير الى فيديو اخر.